شو عم تلعبي؟ لا ريتشو حبابي ريتشو دكتورة. ليش انا برضه غير الدكتورة تطلعي؟ بس كأنك عم تلعبي، ما عاجبني وضعك، شو مشان؟ شوف شوف ما تدرس. عم تدرسي اكيد؟ اكيد. فرجيني. يعني دارسة كل شيء اكيد؟ اكيد. اصحاك تكوني عم تتلهي او ما عم تدرسي. ماشي. بدي اعمل لك مشكلة والله. دكتورة وعلامات كاملة، فهماني لما لا؟ فهمان. إذا بتنقصك علامة أو نص علامة حتى بدي كبك برات البيت، عم تفهمي لما لا؟ تفهم. أنا شاطر يا بابا، أنا صرت دكتورة بدي أدرس. ليش أنا رح أرضى بغير الدكتورة؟ إن شاء الله خير، لنشوف. كملي دراسة لنشوف. فلتي أختك بحالها أنت الثاني، يلا دروس لنشوف. تفضل. بسم الله ما شاء الله عليك يا بابا، الله يحميك يا حبيبتي، عم تدرسي، الله يعطيك العافية. والله يا بابا أنا كنت ما بدي أقطع لك دراستك يا حبيبتي، بس قلت لتشرب هالعصير بكون نشفان ريقة. تفضلي يا حبيبتي. ما شاء الله ما شاء الله بابا، هذا الكتاب مسكر كله، خلصتيه؟ كله كله. ما شاء الله ذكية لأبوك، الله يوفي. بابا أنا ما بدي منك غير تنجحي لو بعلامة. نجاح شحط معلش، يعني تقبري قلبي صار لك 3 سنين يا حبيبتي، حاجة يعني عرفتي؟ لازم تنجحي. ماشي يا عمري؟ لازم اشتغل لفوق. انت ما بنخاف عليك، انا بعرف والله بعرف، الله يحمي لي انا اعرف. تقبري قلبي، هات بوسي. لوح يا بابا، لوح لوح. ليش خليني اقعد جنبك، اذا بدك بساعدك، شو رايك؟ لا لا يا بابا، لوح لوح يا بابا. يعني هلا هيك انا عم بقطع لك دراستك، انت عم تدرسي اكيد عم تدرسي؟ لحالها ادرس. والله ما شاء الله، يلا الله يحميك، الله يوفقك. بابا روح. روح اكيد؟ اكيد. بس خليني اقعد شوي ادعي لك، شو رايك؟ الله يوفقك. لا يا بابا لا. خلص لا ما رح اقطعك عن دراستك يا حبيبة قلبي، هات بوسي. بحبك بحبك بهذا المنظر الدراسي، بحبك كثير، بحب شوفك هيك. بدك شي بابا؟ انا رايح، بدك شي مني؟ ماشي، انا بدي شي منك. ماشي روح يا بابا روح. يلا رايح، الله يوفقك يا رب، ان شاء الله بتطلعي من الناجحين يا رب. يلا bye يا بابا. Bye. اذا بدك شيء بس عيطي لي حبيبتي، بجيب لك اللي بدك اياه. ماشي. يلا bye. أهلين يا سيلا، ليه زعلانة؟ أخت الجلاء. والله ما أنا آسفة يا بابا. مجموعك بس 9 من 10؟ يا سواد وشك يا كنان. يا شو بدنا نحكي للعالم؟ 9 من 10 سيلا. لحقنا أنسي. لا ما الحق على أنسي، حق عليك أنت مانك دارسة منيح. ورجينا؟ شو ورجينا؟ شو ورجينا؟ 9 من 10؟ 9 من 10؟ محرومة من المصروف كامل لمدة سنة. امسك الجلاء، حلي عني، ما عاد بدي اشوفك. شو هذا هيك؟ 9 من 10. بابا بابا انا خسرت عشان شوف شوف. روح حلي عني هلا. شوف شوف يا شوف. بابا، شوف شوف. ها الجلاء. روح نجحتي ما شاء الله. نجحت يا بابا، انت مشيت جبت. والله برافو عليك، 5 من 10 جايبه. إيه؟ لك دخيل ربك يا عمري، والله على الحد جايب العلامات، والله بيضتي له وشها يا عمري، تقبر قلبي. لك والله لا اعمل لك احلى مولد. لك لك. هاتي هاتي بوسي، لك 5 من 10 جايبه. ايه لك والله نجحتي. والله نجحت. انت بدي اعطيك الخرجيه كمان. ايه هاتي هاتي ضمي هاتي يا عمري. لك بيضتيها يا سيسي، بيضتيها يا عمري. يا سيلا يا حبيبتي، لفلوفتك جاهزة على المدرسة، تعالي يا بابا. يلا تعي يا عمري، هاي لفلوفة زعتر حبيبتي بتاكليها كلياتها، تمام؟ ما تمام. ماشي يا عمري، الله يوفقك يا رب، الله يحميكي. اعطينا بوسه يا بابا، هاتي. يلا bye بابا. يا سيلا حبيبتي، تعي يا بابا، تعالي اغراضك جاهزين. يلا تعي يا ابي، ديري بالك على حالك بالمدرسة، ماشي يا بابا؟ ماشي. يلا رح احط لك هدول الاغراض بشنطايتك وديري بالك على حالك. يي شو هدول، دفاتر واقلام؟ يا بابا ما بتسعش، شو بيك؟ هذا ال lunch box، هذا خليه بايدي، تمام؟ هدول الاغراض حطيهم هون. هي العصير تبعيك. يلا يا بابا ديري بالك على حالك يا حبيبتي. اغراضك كلهم جاهزين، كل منيح. ماشي. تاكليهم كلياتهم. يلا يا بابا هاي ال lunch box حبيبتي، ديري بالك على حالك، ماشي يا عمري؟ ماشي. كل يوم كلياتهم للاكلات. ماشي. يلا bye يا بابا، تعالي bye. صباح الخير يا بابا. صباح النور يا بابا حبيبتي، يا اهلا وسهلا يا عمري، الله يرضى عليك يا حبيبتي. شو رايحة على المدرسة؟ يا بابا اعطيني خرجيتين يا بابا. بدك خرجية؟ إيه تكرم عينك، وهي خرجيتك يا بابا. تفضلي يا حبيبتي، ديري بالك على حالك، ماشي بابا؟ ماشي. يلا bye يا عمري حبيبتي، bye، الله يحميك. بابا وين خرجيتي؟ هنيك جنب التخت، حاطط لك اياها. لا. شو لا؟ ما عجبتك كمان؟ اعطيني خرجيتي، اعطيني. بدك كمان؟ ايه. استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم. اعطيني، ما تكفيني. لك شو ما تكفيك الدولة؟ انا لك ابي انا لازمين لي كمان، بدي اجيب اغراض البيت. يا كل هدول؟ الله، وينكم يا جماعة؟ بابا جاهزين نروح بيت جدو؟ تروحي تلبسي؟ ايه يا سيلا؟ بابا حبيبتي قومي نلبس نروح بيت جدو، بعدين نروح عند عمو، بعدين نروح عند العمامي. هلا كنا، هلا كنا بتيتي؟ كل يوم ابي نروح، معلش هي صلة رحم ابي، ما بصير، لازم ما نقطع عن بنوب. بابا يلا يا مرة البسي بدنا نروح، جهزوا حالكم. تعسي. بابا. أمي حبت جدو. ليش خلص قاعدين؟ لا بابا بيت جدو شتقلانو. اشتقنا لهم؟ سيلين. إيه. وانا كمان والله اشتقت لهم يا بابا، بس يعني تعبان والله يا بابا، تعبان، خلص خلينا قاعدين. لا بدي اروح عليهم. بابا والله تعبان، تعال اقول لك شغله، تعال نقعد نحكيهم على الواتساب على ال group، شو رايك؟ ماشي. يلا. السلام عليكم، كيفكم؟ شو اخباركم؟ كيف صحتكم؟ والله اشتقنا لكم كثير. ليكو كمان سيلا بدها تسلم عليكم. مرحبا، كيفكم؟ انا شرقت كتير كتير والله. تعال عنا. خلص ها، هاي سلمنا عليهم، مش الحال انقضيت. ضرورة نروح ونجي ونلبس وما بعرف شو من هالحكي. الله يسامحك يا بنتي، ليك يا انقضيت. فطنين الشهر الجاي نحكيهم. تفرجي تفرجي. تعال دخيلك. أهلا وسهلا يا بابا. أهلين فيك يا حبيبتي. بابا كيفك يا بابا؟ الحمد لله. شو أخباركم؟ هاي لأسيل، هاي إلك يا عمري. Yay، شكرا يا بابا. يا عمري. يقبرني بوستك ما أحلاها. كيفكم؟ إيه الله يرضى عليك يا عمري يا حبيبتي، الله يرضى عليك. السلام عليكم، كيفك يا بابا؟ شو أخبارك؟ هدول هدول؟ ايه هدول لإلك ولا أسيل؟ تفضل هاي إلك. بدي لعبة ما طيبة. لا هدول والله لإلك كثير حلوين، شوفيهم. لا تفضل يا بدي. بابا أسيل، هدول لإلك. لك ليش هيك عم تعمل؟ ليش عم تقتل حالك؟ يا ليش عملت هيك؟ يا رب منك شو؟ لك لا اذا الاسيل ما لك يا بابا. يا الله. هلا هدول بابا ما عجبوك؟ لا هدول ما حلو كتار. ما أنا كتار كتار كتير على فكرة، وبعدين أنا كل يوم بجيب لك قدهم، وين عم تروح فيهم؟ لا وانت كمان، وانت كمان ما عجبك؟ لا لا. بعدين البابا بيقول له الله يعطيك العافية، هيك عم تقولي له؟ هلا جاي من الشغل تعبان؟ لا بدي، لا بدي. الله يسامحك يا سيدة، هيك كل يوم هيك على هالحالة؟ بدكم تجننونا بهالبيت، بدكم تجننونا انتو. بابا ليه صفنانة حبيبتي؟ بشو عم تفكري؟ شوفي عن جد شبك ليه عم بشو صفنانة؟ بشو عم تفكري؟ يا بابا. شو يا بابا؟ ما عندي أغراض، اجت مدرسة ما عندي أغراض. ياخ ايه والله كلامك صح، قربت المدرسة وما جبت لك شي لسه. شو ناقصك أغراض يا حبيبتي؟ ما جبت لي لسه. يا الله شو بدك أغراض؟ شو بدك قولي لي؟ دفتر وقلم. يا عمري وشنتاي ما عندك؟ ما عندي والله معي، والله معي. خلص تكرم عينك يا بابا، رح اجيب لك اللي بدك اياه، بس انت بتدرسي منيح. ايه. تمام، وما بتعذبي الانسة. ايه. ماشي يا حبيبتي؟ إيه. وما بتعذبي رفقاتك. ايه. خلص تكرم عينك يا بابا، رح اجيب لك اللي بدك اياه حبيبتي. هي اجار منزل ما شاء الله ارتفع 10 اضعاف. فاتورة الكهرباء اجتنا هذا الشهر 4 اضعاف. بابا بابا. تفضلي. نعم يا بابا. يا بابا دفتر وقلم، اجت مدرسة. ليش فرحانة كل هالقد يا عمري؟ وإذا اجت المدرسة بدك دفاتر وأقلام؟ ايه. يا حبيبي ناقصني أنا كمان، هاي دفاتر وهي أقلام. ايه وشو بدك كمان؟ دفتر رسم وألوان وهاي الشغلات. شنطة زهرة. وشنطاي زهرة؟ ايه. ايه وبكره لحق لي انسات رايحة جاي وباص المدرسة والاقساط والما بعرف شو. ايه. حلي عنا يا ابي، بطلت ها، ما عاد بدي لا مدرسة ولا عاد بدي شيء، اطلعي من حياتي حبابي، زحلطة من هون، يلا ما عاد في دراسة. يلا. يلا بابا روح ضبيها، بدنا نعمل كاسة شاي وبدي احكي لكم قصة كثير حلوة. جاهزة؟ لا ده لا هاد. تلعبي دق تاني؟ ايه. مانك قد ابي، مانك قد بدي العب. روحي ما عاد بدي العب، روحي جيبي كاسة شاي، يلا خلينا نحكي شوية حكي. كاسة شاي قال. شو؟ انبسطت؟ انبسطت انا، ربحت خلص. تعال بدي هذا هذا يربح. انت بدك تربحها؟ ايه. اكيد انت متأكدة؟ ما اكيد. يا رب. انا خسرت. بعد هذا الدق شو بدنا نعمل؟ تعملي لي كاسة شاي؟ ايه. إذا خسرتي ايه. بدي أحكي لك حكاية حلوة، شو رأيك؟ لا خلي لا بطلت. إذا ربحتك أنا بتعملي لي كاسة شاي، بتحكي لي قصة. جاهزة؟ ما تعرف أنا. أنا بحكي لك قصة، تمام؟ تمام. يلا العبي لنشوف. يا رب. يا رب. صفيهم أسيل، يلا. برافو، امسكي هذا كمان. يلا صفيهم. امسكي هذا الفيل. حطيه هون. اها برافو، هذا اسمه حصان. حطي. تعي تعي يلا امسكي، حطي هذا الجندي، حطيه هون. استغفر الله العظيم. مليت. العب العاب العب العاب. لك بابا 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 بابا. شو شوفي شوفي حبابي فلتيني. يلا لعبينا معك. بابا هي اللعبة بس لواحد، ما في، حلي عني حبابي. ها والله لعبينا معك. ما بدي ما بدي، بدي العب لحالي. شو بيك؟ ما عم تخلوني اعرف اتهنى بحياتي، شو بكون؟ لك بابا. امسكي هاي الجوال، روح العبي قد ما بدك، حلي عني بس. ماشي. شو هذا هيك؟ هدول هدول امسك جوال. wow تيجي حلوة بالجوال. طول هدول امسك جوال. ماشي تفقد على اللعبة. وينو؟ سو السلام عليكم، كيفك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ والله اشتهينا لك هاي الفستان انا واسيل، جبنا لك احلى قطعه بكل السوق. عم اقول لك شو محل بجنن بطير العقل. اسيل طار عقلي عليها. ورجينا. تعال شوفي على القطعه ما احلاها، شوفي. تعال بابا تعال قيسك اياها، نشوفها منيح ظابطة قياسها لما لا. انا حاولت قد ما فيني اتذكر قياسك، بس قلت يلا ان شاء الله هذا القياس بيكون هو نفسه قياسك. فرجيني يا عيني. البسي البسي. عم اقول لك كبير. لك بابا هلا بزمتك هذا كبير. طلعي شوفي وين كبير؟ ليك ما احلى ظابط. شو بك؟ كبير. لا يا بابا هلا انت هيك شايفتي كبير، بعدين هذا مشان سنتين ثلاثة بضل لقدام، عرفتي؟ شو بك؟ بعدين بكره يعني بدها تاخذيني بهالكلمه، بدك تلبسي قطعتين ثلاثه. يا ابي ما انه كبير، خلص لا تقنعيني، ظابط عاجبني انا. كبير. انا جبته من محل يعني محير، عرفتي؟ ما محل ولا ده. والله والله كبير. لك ما كبير، منيح نعمي خلص، نعمي خلص، حلوا عني، هذا طلع معي. السلام عليكم. سلام. والله يا بابا جبت لك قطعة كثير حلوة من السوق، تعال اشتهيت لك اياها. ان شاء الله تعجبك يا رب. يعني عن جد والله كنت كثير خايف انه ما لاقي على قياس، وهلا حد هلا خايف بصراحة. خليني البسها. البسها تعال نجرب. خليني البسها. ساعدك، تعي يا قلبي حطي. شو رأيك؟ بس كثير كبير بابا، شوي كبير. كبير شوي؟ ايه. يا الله منيح ما لما لا. لا شوي كبير شوي. والله ما هيك حق، كبير شوي. ليكك مامو هذا البياع غشني. شفت؟ طاويل كمامو على اساس قال ظابط، قال لي يا الله خلص تكرم عينك رح بدل لك اياه. اشلحي اشلحي بابا اشلحي، تعال استنيني ان شاء الله ما بطول ابيت، ساعة زمن بكون عندي. يوخ لحقت الزلمه كان بده يسكر. بزمتك شوفي لي اياه، شو رايك في هالجاكيت؟ حلو؟ لا ما حلو بشع. حلو؟ طيب بس قيسي. هلا ليش؟ بس قيسي كنت. رح سكر محل، يلا بسرعة. روح رجعه بدله. ايه. استغفر الله العظيم. ماما. اي ماما. شو ايه يا بابا؟ يلا جاي، غسلت ايديك قبل ما تعدي؟ ايه ايه. يلا انا جوعانة جوعت. يلا جاي بابا، يلا هلا بس يجي بابا بناكل سوا سوا. خلاص بدي اكل. لا بس يجي بابا. استغفر الله العظيم. يلا اجى بابا سمعت. السلام عليكم، كيفك يا أسيل؟ يا عمري اشتقت لكم. كيفك سيلا حبيبتي؟ يا عمري يا بابا، ليش لهلا ما اكلين؟ ما اكلين يا بابا لسه ما عم تبطلوا هالعادة، خلص كلوا بس نحط الاكل كله، لا تستنوني. كيفكن؟ شو بابا أسيل؟ يلا بابا سيلا شو بنقول؟ الحمد لله الذي أطعمني ورزقني من غير حول مني ولا قوة، يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. طب ماما شو رايك بعدين بناكل؟ جوعاني. بتعرفي شو، والله انا كمان جوعانة، يلا تعي ناكل انا وياك، بس اجى ابوك من الشغل بياكل لحاله. ماشي. كيفك يا بابا؟ يا حبيبتي، السلام عليكم، كيفكن؟ شو اخباركن؟ وينكن يا جماعة؟ اسيل وين الماما وسيلة؟ ما في حدا، وينكن؟ يا عيني، جاهز الاكل؟ اكلتي اسيل؟ بابا؟ ايه. اكلتي مام؟ ايه. تعال سيلة، تعال هون. وين يا ماما؟ بدنا ناكل، خليها تجيب الاكل، خليها تحط لنا اكل. لا تاكل لحالك، نحن شبعنا، نحن أيوة. اكلنا. اكلته؟ ايه. ما شاء الله عليكم. يعني هلا انا بدي احط له اكله واقعد لحالي اكل. لا. ما شاء الله، والله اكلين. استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا كل، شبع حالك. يرحم ايام زمان وقت كنا نقعد انا واهلي والجمعة السفرة من هون لهنيك، ما كنا ناكل لقمة لحتى البابا يجي على البيت. قديش هون على البيت؟ كم يوم؟ تعب بابا، تعب. تاكلي مام؟ مام طعمينك ما؟ والله. ما كلها يا حبيبتي، تعي. كلها. كل حبيبتي. شو؟ نعمة نفخة؟ وليه؟ شو بيك؟ نعم؟ اجلي هاي. ايه رح اجليه، رح اكل واجليه، طمني ريحي حالك. يلا كله كلهم. امسك يا بابا اسيل كلي معي. كل حالك شباب. بدون اسيل، كل حالك بس. صحة وهنا يا ابي. طعم الولاد صرنا كمان. ايوه ماما. ايوه. ماما. ايوه. وهيك وصلنا هذا الفيديو، حطونا like و share و subscribe، حطوا كتير كتير. Bye.